صباح الخير، صباح النور، صباح النشاط والحيوية والطاقة الايجابيه. غبرت عليكم بزاف وما لقيتش شي حاجة نعاود نرجع بها الا هاد الضحكة هادي مع صباح الخير، صباح النور، صباح الخير عليكم فيما كنتو احبابي. بزاف ديال الطاقة الايجابية والنشاط والحيوية لكم كاملين دون استثناء. صباح النور. بزاف الحب، بزاف الاحترام، بزاف التقدير لكم كاملين. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. مشى عام وجا عام جديد، حنا في 2024 وانا ما بقيتش نحط فيديوهات من 2023. Je crois دابا حنا دخلنا في واحد شهرين باش ما بقيتش لحت les vidéos ديالي. Bon نقولوا لعله خير، لانه كانوا شي حوايج ضروري الانسان خصو يوقف باش يعاود يبدا ثاني من جديد. كنتمنى تكونوا في احوال جيدة، كيف دايرين حبابكم، صحيحتكم. كنتمنى في هذا الصباح هذا نتمنى لكم الرزق والتيسير والخير الكبير، وصباح يكون مليء بكل ما كتمناو ان شاء الله. الله يعطي لكل واحد على قد نيته في هذا الصباح هذا. صباح الخير. نخليكم مع هذه الانغام الموسيقية الجميلة تمتعوا بها معي. صواي القلب سواك ما تلوميني ما تبكيني، يا كنت اللي قلتي لي سفيني مع الريح اللي جاتك، اليوم حصتي ما زرعتي موراك، فيكتيهم بلا موت سكيني، عندك وافر الكوتشي وليك خمارك ما من الاشياء احبابي اللي نقدروا نهضروا عليها في هذا الصباح، وهو واحد الظاهرة ولات بزاف بزاف بزاف، وكثروا فيها النصائح وكثروا فيها الناس ديال التنمية وكثروا فيها الناس ديال كذا، ونوصيكم ونقول لكم، وطالعين نازلين في داك تيك توك تيهضروا علاش حكا الانسان لا صيفط لك ما تجاوبوش sur place، تقل شوية باش تبان زعما كاين انت رزين وباش تبان كذا وباش تبان كذا. لا، هذه راه هضره ديال الغباء، لانه الانسان 24 ساعة ل 24 ساعة شاد الهاتف ديالو في يدو، كتصيفط رسالة انا كنشوف الرسالة، كيبقى المسالة ديال الرد واش انا باغي نرد على هذاك الشخص او ما باغيش نرد. ما عندها حتى شي علاقة حكا بال prestige وال niveau ديالك ولا تبان ثقيل وما تصيفطليش باش ما يعرفكش مدلوق عليه وهذاك الشيء كامل. هذه هضره خاوية. OK، الله يعطيكم الستر، نقصوا علينا من هاد الفيديوهات شوية في تيك توك، لانه نصائح فارغة. الناس دابا حاشاكم تيمشي المرحاض وتيدخل les toilettes وتيدخل معاه الهاتف ديالو، يعني انت كتشوف اي حاجة كنصيفطها لك، الاجابة هي في كاين الاشكال. انت اللي عندك مشكل معايا ما غتجاوبنيش، OK، او غتعطل باش تجاوبني. وواحد المستملحه زوينة نقولها لكم من بعد هذا المقطع الموسيقي. وما تبكيني روحي يا اختي وغير هنيني، ما بقات لي هضره معاك انا صايل قلبي سواك. المستملحه اللي قلت لكم عليها هي تضحك. قال لك اسيدي لا صيفتي شي حد في الليل وخلاك حتى الصباح تجاوبك ما تجاوبوش، علاه انت حمص بيت مرقد. تشوفوا شي حوايج تيقولوهم ديال الغباء. انا كيجوني هادو حوايج ديال الغباء، لانه الانسان مجرد ما كنصيفط لك يعني حنا راه في حوار، عجبك تجاوب تجاوب، ولا جاوبتي راه عادي ما فيها حتى شي حاجة. واللي كياخذ الامور بحساسيه واللي عنده مشكل مع راسو، اللي عنده مشكل في التواصل، هو اللي كيدير هاد الفعيل هادو. المهم انا راه كنشوفكم من هاد المنبر هذا صحاب هاد الفعيل هادو، وكنقول لكم الله يرد بكم. هذا ما كان. صباح النور، صباح الخير، صباح النشاط والحيوية والطاقة الايجابية فيما كنتو احبابي. Superficiel غير باش ديباني تديه jeune ولا جيباني، ولا جيباني، عنده بالله الحديدة والشاك، وما تلوميني ما تبكيني روحي يا اختي وغير هنيني، ما بقات لي هضره معاك. من هذا المنبر هذا احبابي، بما انني ما هضرتش معكم السنة اللي داز ديال 2024، كنتمنى ندخل عليكم هذه السنة هذه ان شاء الله وتكون دخلات عليكم déjà بالصحة والعافية والتيسير والرزق والرضا ديال الله وديال الوالدين. شي حاجة اخرى ما بغيناش، الانسان يكون غير بصحته ربي غيسلو الامور كاملة وتكون نيته زوينة. بزاف النشاط والحيوية والطاقة الايجابية في 2024 كنصيفطوا لكم، وكنتمنى ان شاء الله نكملوا في هاد الصباحيات هادي. صباحكم مبروك، نهاركم مبروك، تبارك الله عليكم، في امان الله. وكيف العادة كنموت عليكم انا. داك سميتي روحك ستيفاني، شوفي لك واحد نصراني، اما انا اختي.